سلام. اليوم بغيت نشارك معك واحد السر. البارح فاش صيفط ليا message وقلتي لي بلا فاش كتفيقي الصباح كتحسي براسك مخنوقه وبحال جالس لك شي واحد على صدرك، الله يحفظ، قلبت وتلقيت لك الحل. ما عليك غير توكلي على الله وديري هادشي اللي كنقول لك وان شاء الله يكون خير. فاش تفيقي في الصباح ديري تمارين التنفس، la respiration carrée. عندي لك واحد الطريقه. شنو هي الطريقة؟ تنفسي وتحسبي 3 ديال الثواني، تحبسي النفس 3 ديال الثواني، وغادي تطلقي النفس 3 ديال الثواني، وغادي تعاودي تحبسي النفس، وبقاي عاوديها وعاوديها. ديري ال minuteur على 2 ديال الدقائق كافيه ولله الحمد. قبل ما ديريها سيري شي بلاصة اللي تكوني فيها بوحدك، سدي عليك الباب وكوني انت وربي اللي خلقك وراسك وصافي. وين فوتي ليه التمارين هادو.